سلام حباباتي، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، في صحة جيدة ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم هذا ال vlog وانا في العروبية هنايا في ولاد بوزيري حدا الزيتون. غنشاركوا معكم الاجواء ودابا غنشاركوا معكم الرفيسه بالدجاج البلدي والمسمن تاع القمح. ها هو صايباتو لنا ليلى، ممرق تبارك الله بالزرع. هاي صايبت قصريه. ها هو الفريريج. هنا ما عندناش الزعفران زغبه، درنا ضامه الزعفران، درت المساخن، الملحة، البزار، سكينجبير، الخرقوم، شوية السمن وبصيله. درت الحلبة، راه درتها لتحت. درت الحلبة صافي. دابا غنشحرو شوية مزيان فوق البوطه ونخليه يطيب. المهم اللي غطيب الرفيسه غنشاركوها معكم حتى يطيب شوية الدجاج البلدي، راه كيشد الطياب حتى يطيب شوية عاد غنديرو فيه العدس. ها هو كيتقلى بزيت العود. ها هو دابا راه تقلى صافي. غندير عليه الماء وغنخليه يغلى ويطيب شوية الدجاج عاد ندير فيه العدس. ها هي الحلبة لتحت، كنديرها في الاول مع الدجاج حيت الدجاج بلدي باش طيب معاه. انا دابا درت عليه الماء صافي، غطيته هكا وغادا نسد عليه وغادا نخليه يتصفر عليه الكوكوط شي شوية. كيف كتعرفوا الدجاج البلدي راه كيبغي الطياب صافي. غادا نخليه يطيب شوية عاد غندير العدس ان شاء الله، ومعاه شوية البصله نزيدوها حتى هي. خلينا رفيستنا كطيب، كنطلو من الشرجم. راه هي ماما ويوسف في الحامض. راه ماما كدير لكم bye bye. كيصايبوا في داك ال goutte à goutte باش يسقيو الحامض. ها هما الزويتينات. ها هي ديك الشجرة الشارفه عليها مع 200 عام. هنايا كلشي هاد البلاصة كانت رمان، ما بقاش كلشي تحيد في كورونا. باقي الماء باقي. هنايا دايرة ليلى، هنايا دايرة الدجاج. كاين هنا واحد الخوخه وواحد الشهديه، وهنا كاين الدجاج. شاهين جالس كيتشمش في الدروج. اش كدير شاهين؟ كتشمش حاضي الكلاب. هبطت هنايا المكازه لتحت، بغيت نوريكم هادوك الحمامات جالسين ليه مبيضين وجالسين مساكن. وحده مبيضه وجالسه فوق دوك البيضات هما الكليبات. سنجيب، سنجوبه، سنجوبه. وهذاك بوبيز، ودي الليمونه دايرة الليمون. هذا واحد الليمون زوين. هذه الكرمة فيها وليد والزيتون، لا كاينه مشماشه. هذه تفاحة كدير جوج تفاحات في العام، هادشي كله زيتون. هنا غرسات ليلى الغريسات، عرفتي شنو دارت هنا؟ بطاطا ودارت النعناع، دارت حويضات، كل حاجة دارت فيها حاجة. دابا الفريريج طاب شوية، شد فيه الطياب. وهنايا غادا ندير فيه العديسه وبصيله. ها هي درت البصله ودرت العدس. وهنايا سلقنا واحد البيضات هنايا في العروبية، راه البيض البلدي ما كاينش البيضات اللي لقيناهم حنا سلقناهم غنزينو بهم. ايوا هذا هو الفريريج، حنا غنديرو عليه العديسه والبصله. ريحه المساخن عاطيه وهاد البرد تاع الرفيسه. ها هي المريقه خاطره صافي. دابا غندير البصيله والعدس صافي هنايا، وغنزيد عليهم شوية الماء وغنسدو عليهم مازال يطيب. الفريريج راه طاب. حنا دابا كنبخرو نفورو مسمن باش يسخن وغادا نسكيه. دابا ها هو الفريريج طاب. ودابا غنزيد فيه شوية السمن. ها هو شو المريقه كيفاش جات خاطره، شو تبارك الله كيفاش جات المريقه صافي. دابا غادا نسكيو صافي. ها القصيريه ديالنا حنا غنبداو نسكيو، نكملو التسقيه ونتلاقاو. انا كنسكي دابا، كندير العديسه. ما شهيتكم في هاد الرفيسه ما شاء الله. ها هو الشكل النهائي ديال الرفيسه ديالنا، تبارك الله عليا والله يعطيني الصحة. جات ما شهيتكم فيها، واحد المذاق واحد الريحة وديال هاد البرد تبارك الله. ها هو البلول درتو هنايا في الزليفات، غنخليوها تشرب واحد الدقيقة وغادي نحطوها ناكلوها ونشدو الطريق لكازا. يلا بسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.